سلام الخوت. صافا ترونكيل. دايرين مع الحجر الصحي. نخرج ندير واحد بتي فوتينغ هنا حتى الدار. هذا هو لافونتاج باش تكون تسافر في العربية. ديجا في الوقت العادي مكاين حتى واحد. دابا مع الحجر كتلقى حتى واحد. بون الدراري، بغيت نهضر لكم، نكمل الفلوق على تريدين على التداول. بارطاجي معكم واحد الخاطرة. ماشي خاطرة، هي المهم هي رياليتي، حقيقة. الحقيقة ديال الأحلام. دابا قلتو لي الصوت مكيتسمعش مزيان، دابا نحاول نغوت. دابا مكاينش الريح شوية بزاف. الحقيقة ديال الأحلام ديال لي تريدرز هو أول حلم اسمه أحلام اليقظة. أول حلم لي تريدرز يوقعوا فيه هو لو فات أن خونا غيجيب واحد كابيتال ديال 2000 درهم 300 درهم. نو باردون، هي هذيك 2000 درهم 3000 درهم، جون 200 300 اورو، وغادي يردها، ولا ردها 1 مليون دولار، ولا غادي منقولوش غير يردها 1 مليون دولار، غير غيجيب 3000 درهم ديال الكابيتال، ومنها غادي يبقى يعيش كل شهر. دونك غيبقى يرد 100% كل شهر. هذا العبيط. تشوفو بزاف تاع اليوتيوبر في المهم في العالم كامل كيضحكوا على الشعب هذا. بحال الا شي واحد قالك شوف، انا عندي واحد شيبا، عنده واحد الجردة في الدار، وقالك انا غندي شنو ندير بها، غادي نبقى نزرع فيها مطيشة وبطاطا واللعيبات، وما غاديش كاع صافي نولي عايش بحال هكا. باش تحتاج لها فلوس، لو تعرفوا غادي يموت بالجوع بعد عام ولا عام، المهم ماشي كاع بعد عام ولا عامين. دونك اذا ماشي غيال. دونك les investissements en général, par exemple l'immobilier، الانسان اللي كيشري وكيبيع في الديور، ولا كيشري وكيكري الديور، شحال كتجيب لك انفستيسمون في العام؟ تيجيب لك بين 6 7% 8%. دونك يعني ان الانسان الا خسر على شي بارطمان 100 مليون، غتبقى تجيب لي 8 ملايين في العام الكرا ديالها. يعني خونا باغي يبدا ترويدر، ويولي غيجيب 100% كل شهر. دونك سي با ريزونابل. دونك الحلم الثاني بغيت نهضر عليه شنو هو كيسموه ذا براين ميت، لا ميت ديال العقل، المهم الدماغ زعما. كاين واحد النوع اخر من لي تريدرز تيمشيو كيخسروا فلوس. علاش؟ على لي فورماسيون. كيمشي يدير فورماسيون ب10 الملايين ولا 5 الملايين، ساشون هو الكابيتال تاعو عارف شحال فيه. المهم الا كان فيهم العقل، الكابيتال تاعو داير 20 30 مليون. دونك كتشوف داكشي اللي خسرو على الفورماسيون راه تيمثل شي 50% من الكابيتال تاعو، بارابور شي واحد عنده 1 مليون دولار غيخسر 6 ملايين على فورماسيون. ça peut le faire, mais donc vous voyez ce que je veux dire. donc الانسان يمشي يخسر فلوس، يقولك هادي غادي نمشي بحال كاين واحد القضيه عاوتاني تاع لي سينيو، كاينه في المغرب بزاف. عاودوا لي واحد الصدق، ماشي في المغرب، في العالم كامل، ولكن بانوا بحال كومون دير في المغرب ما كانتش هاد القضيه بزاف. جو بونس بحال دابا
تيقول لكم شي واحد وتبقاو تعطوني شحال 100 درهم ولا 200 درهم في الشهر ونصيفط لكم دي سينيو زعما نقول لكم راه شريو دابا البترول ولا شريو دابا الجولد ولا شريو شي فهمتي راه غيطيح ولا غادي يطلع. دونك مادام تيخسر فلوسو في لي سينيو وكيخسرهم في كومون دير في في لابورس لي دو تيخسرهم اون ميم طون. يقدر يسوق لي سينيو مره الاولى المره الثانيه ولكن لون تيرم داكشي ما مسلكش. ثالث حاجه انسان من خصو يكون تريدر خصو ديما يفكر في لو لون تيرم، يقول انا غنبقى ديما في السوق. الهدف تاعي هو لا سيرفي كون دير لا سيرفي، دونك يبقى عايش ماشي يربح اليوم بزاف وغدا يموت. داكور ماشي يدير ياخد بوكو د ريسك باش الا ما صدقليش ان تريد دو تريد صافي يخرج من السوق يمشي للكابيتال كامل. انسان خصو اي تريد ما يفوتش، هادشي المعروف في الريسك ماناجمنت تاع التريدين، ما يفوتش 2% تاع الخساره في اي تريد. اون فوا يفوت 2% يقطع يخرج من لا بوزيسيون. باغ اكزومبل عندك شي با كابيتال ديال مثال عربي، المهم كابيتال تاع مليون، 1000 دولار ولا 1000 اورو، خاصك اون فوا الكابيتال تاعك 1000 اورو شحال تجي 1000 دونك 100 هي 2%، 1000 هي 20. دونك اون فوا تخسر كومون دير 1000 بزاف تسنى 100 باردون الدراري 100 2% هي 2 دولار، 1000 دونك هي 20 دولار. دونك اون فوا تخسر 20 دولار في شي بوزيسيون تخرج سي تو، متبقاش عاصر تما تقول دابا يطلع المره الاولى المره الثانيه المره الثالثه غادي تفرح. حيت الانسان تيبغي يشوف الحقيقه بعض المرات نيشان، تيبقى ديما حيت الدماغ تيبقى يادابتيك مع داكشي اللي باغي انت باش يبعدك على الالم. هادي فهمتي هادي في السايكولوجي. باغ اكزومبل شحال من واحد تلقاه باغ اكزومبل شي دريه كتقول ليه شي دريه مكتسوقش ليه فهمتي، وهو عاد تيزيد يبقى لاصقها تيقول لا راه كتبغيني غير دابا مشغول عندها المشاكل ولا باها ولا امها ولا عندها مشاكل ماديه، هذاك الشيء غيفوت تقول اختنا ما مسوقاش ليه. دونك تيبقى يكذب على راسو باش ما يشوفش حقيقه نيشان ويقطع الفيلم. بحال هكا في البوزيسيون صافي يشوف الحقيقه راك خسرتي خرج طلع 3 ساعه اخرى فهمتي. هذا هو الفيلم في هذه القضيه. دونك الدراري قلنا 2%، انا المهم داير 3% هاد الساعه نخسر 3% نخرج. دونك 3% الانسان ما يوصلش ل 10 ولا 20، حيت الا خسرتي 2% غد ليه غتقدر تعاود ترجع ديك 2% ماشي مشكل، ولكن الا خسرتي 20 ولا 25% غنمشي لك الربع ديال راس المال. داكور دونك الانسان اللي ريسك تاعو ما ياخذهمش بواحد الطريقه عمياء. والتريدر ما خصوش التريدر بحال البيع والشراء من الاخر، البيع والشراء تريدر البيع والشراء ديال لي بوزيسيون زعما تاع لي كومون دير لي تروك فينونسيي، بحال واحد اللي كيبيع ويشري في الطبقات تيكون عنده واحد الجيستيون. ما غاديش يشري باغ اكزومبل ستوك ديال الحليب وعارف راسو ما غاديش يتباع ليه ولا غادي يخسر ليه. دونك بزاف ديال الجيستيون في هذا المجال تا هو. ثالث رابع حاجه ولا خامس حاجه ما عرفتش، كاين واحد الفخ توقعوا فيه عاوتاني لي كومون دير لي تريدرز، هو
كيسموه الاوتو بايلوت ميت. الميت ديال تاع انه كاينه شي حاجه بحال باغ اكزومبل بحال الطياره تيكون فهمتي، تيكون لوطو بيلوت هو اللي لوطو بيلوتاج هو اللي خدام، دونك الطياره كطير بوحدها بلا بيلوت. هذا عاوتاني غلط كبير، انه بزاف تاع لي ترويدر تيطيحوا في هذا الفيلم. علاش؟ حيت صافي تيحلموا تيقولوا غيمشي وغادي يشري باغ اكزومبل الغوريثم ديال تريدين ولا اون ابليكاسيون ديال تريدين، غتبقى تيكزيكوتي لي زاكسيون زعما لي بوزيسيون اللي بغا ياخذهم، والعاقه تطيح من السما صافي. دونك هذا اكبر غلط حتى هو. بلاتي باقي ما كملت، حيت كاين لي سيستم اللي خدامين واللي ما غاديش يبقاو خدامين غدا، حيت لي مارشي كيتبدلوا. دونك تقدر دير تكري ان الغوريثم ولا اون ابليكاسيون بور اوتوماتيزي لا بريز دي بوزيسيون، ولكن خص تكون ديما حداها، حيت المارشي كيتبدل. ودونك خصك تكون ديما كومون دير حاضيها فهمتي، باش تبدل لي بارامتر، تبدل ديك سي با ماشي سي با 20 لين ديال الكود هي اللي غادي ترجعك ملياردير تبقى فهمتي صافي. سي ابسورد. بحال الطياره براسها، الطياره كطير راسها ولكن ديما تيكون بيلوت. علاش؟ حيت حيت اليوم ما كاينش لي رومبلاسي الانسان. الا وقع شي مشكل ولا شي حاجه البيلوت الاوتو بيلوتاج غادي صافي عنده دي ليميت ديالو. دونك عليها لي كومون دير لي سوسيتي ديال الطيران كومون دير تي ريكروتو دي بيلوت. اما سينو ماغاديش يركروتو دي بيلوت، يخليو الطيارات غاديين بوحدهم و سي تو. باغاي بحال دابا لي فواتور تسلا اللي فيهم داك لوطو كومون دير اوتو بيلوتاج في السوغان. ولكن دونك واخا كاين داك لوطو بيلوتاج، ولكن ضروري تكون اون كومون دير اون ميزاجور ديال شي با ديال المهم ديال لي دوني ولا ديال الحوايج اشاك مومون، باسكو الطرقان كيتبدلوا، لي زاكسيدون كاينين في الطريق. دونك ضروري كيكون شي واحد كومون دير لي زانجي ولا شي حاجه تيبدلوا ديك لي بارامتر او فيل دو طون. هانتوما الدراري راني كيتو واحد هادو يسميوهم دي فيني. هنا فين كيزرعوا كومون دير العنب باش يخرجوا منه الخمر. دونك انسان خصو يفيق من داك الفيلم تاع ديك العقده تاع الصغر. تكون دري صغير تكون مولف ان امك كتجيب لك الماكله و كتجيب لك دير لك نينيه مومو كتهلا فيك انت غير مريح وكلشي كيجيك فهمتي كوم ان انفون غوا. تسموه تقول the market is not your mother، زعما المارشي ماشي هي امك، زعما تبقى مريح وتبقى تدخل لك العاقه هكاك بدون اي جهد، بدون اي اناليز، بدون اي تدخل. الانسان خصو يخدم على راسو، يطور لي كومبيتونس ديالو شاك جور باش يبانو دي ريزولطا في الاخر. هادي هي لا فيديو اللي بغيت نبارطاجي معكم اليوم الدراري. انا تمشيت كوميم بان ليا بلا ما ندير فوتينغ، بغيت نروح الجريه شويه نجيب الدوره من الليل وندخلو للدار. دونك داير لكم دي كيسيون ولا عندكم؟ جاتني واحد الكيسيون البارح من عند حصاد قال لي الا عندك شي دي زاناليز قول لينا اخويا شي اناليز ديال شي مارشي وقلنا اش غادي نديرو. هذا هو البلان. كتسنى واحد اخر مريح في واحد القنت اخر غايقول لك اون اناليز مارشي ياك باش تدخل عليها انت جالس وتاكلها بارده.
اول حاجه ماشي قضيه تاع تاكلها بارده، القضيه انك انت ما باغي دير حتى ايفور، غير مريح هو يقول لك شنو غدير. اون بلوس هو الا كان عارف اون استراتيجي ما غاديش يقولها لك انت، حيت تريدن شنو هو التريدن؟ خاص الاخر يخسر باش انت تربح. الا قلتي الناس كاملين قلتي لهم الاستراتيجي تاعك، دونك واش بغيت نقول لك زعما ان الانسان خصو يحيد من راسو ديك العقده تاع دو ماركت از يور مودر، تبقى مريح تسنى شي واحد هو اللي يقول لك شنو غدير وديرو غتجيك العاقه. داكشي ما يمسلكش الدراري. خدموا على راسكم وغتلقاو دي ريزولطا من عام، عامين، 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين، حتى 10 سنين، وبشويه. حيت اللي بغى يلقى ليبرتي تاعو، لا ليبرتي هي اغلى حاجه في العالم، دونك ماشي غادي تاخذها بسهوله فهمتي بحال هكا. سو الدراري دونك دي كيسيون ولا دي جيم اوسي الدراري، دي لايك et abonnez-vous راه كنقول لكم الهضره اللي ماشي كنبقى نقول لكم واه غادي تولوا ملعقين بحال لي فيديو تاع بزاف جوج مصريين. شوفوا باش نعطيكم واحد لا سورس، شوفوا واحد المغربي سميتو تهامي قباج، تهامي كاباج، راه سي ان غران مليونير ماروكان ساكن في دبي، دار دي زيتود في فرنسا، وكان قال لك كان تريدر في لندن، وكان دابا دار ايكول ديال تريدين في دبي، وخدم في لونا في هذيك الهولدينغ الملكي في المغرب. ومهم ديما تيدير دي حوايج زوينين تفرجوا فيه، واخا لا فورماسيون ديالو شويه غاليه. انا شريت كتاب ديالو المهم شريت واحد الكتاب تاعو المهم زوين صافي تي با مال، ولكن حسن من بزاف ديال الكتابه لا مغاربه لا فرنساويين لا امريكانيين في النت، تيقول لك حاجه اللي كاينه فهمتي. دونك واخا ما تشريش الفورماسيون تاعو، لي فيديو تاعو